عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ألفا فيديو جديد على شين كوميرس نوليدج. ان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نتكلموا اولا نعملوا التتمه ديال الكور اللي سبق ديال كومون ريديجي ان رابور دو ستاج. اليوم لا بارتي الثانيه من بعد ما شفنا في البارتي الاولى لا ديفينيسيون ديال واحد الرابور دو ستاج، يعني عرفنا واحد الفكره عليه اون جينيرال. يعني عرفنا بان واحد كونط روندي كيكون فيه لي ميسيون ديالك لي طاج لي دوسي او طون كاستاجير. اي بوي شفنا لو بلان كامل خدينا عليه واحد ليدي جينيرال. من بعد بدينا في كان سبيسيفيك في البلان، يعني هضرنا على لا كوفرتور و لا باج دو كارت، يعني لي دو بارتي الاولين. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نتكلموا في لا بارتي الثانيه على البارتي الثالثه في البلان ديالنا، يعني شنو كيجي من بعد لا باج دو كارت. عندنا بريميرمون غادي نتكلموا على لي ريميرسيومون ديال الرابور ديالنا، يعني الفقره اللي غادي تكون فيها كلمه الشكر، ولما غادي نقولوا هاد كلمه الشكر هادي. عندنا لو سومير ديال الرابور ديالنا، عندنا لانتروداكسيون اللي خصها بطبيعه الحال مهمه تكون عندنا. لو ديفلوبمون الي بارتي، يعني لو ديفلوبمون شنو كيكون في هذا لو ديفلوبمون، اولا الا عقلتو قلنا العرض ديال الرابور ديالنا، لان الرابور ديالنا بمثابه انشاء فيه التقديم والعرض والختام، والتقديم فيه دي زيتاب، العرض فيه دي زيتاب، والختام فيه دي زيتاب. عندنا لا كونكلوزيون ديالنا، وبطبيعه الحال لا بيوغرافي، لا بيبليوغرافي عفوا، اي لي زانيكس. غادي نبداو بطبيعه الحال بلي ريميرسيومون ديالنا، هي ثالث ايطاب فيما يخص لو بلان كامل ديال واحد الرابور دو ستاج. هاد لا ريميرسيومون ديالنا اولا لي ريميرسيومون اون جينيرال اللي كيكونوا في لي رابور دو ستاج، عاده لاطاي ديالهم كتكون نص صفحه اولا اون باج. سي بون، ديما نعقلوا على هادي، يا اما نص صفحه، ومن الافضل تكون نص، ما تكون صفحه كامله. يعني ماشي ما قل لا ودل وماشي بزاف، يعني تكون في الموين. يقولوا لنا بان هاد لي ريميرسيومون الي ايفيدون، يعني ضروريين في الرابور ديالنا. Il est évident que cette partie de votre plan de rapport de stage, c'est à remercier avant tout شكون votre maître de stage. بطبيعة الحال أول واحد خصك تشكرو في الريميرسيومون هو الميتر دو ستاج. علاش؟ لأن داك لو ميتر دو ستاج راه النهار الأول هو اللي غدير مع لونتروتيان، النهار الثاني هو اللي غتخدم معاه، النهار الثالث هو اللي يوريك لي ميسيون، هو اللي غيعطيك لي طاش، هو اللي يوقف معاك في الرابور ديالك. فهو اللي غادي يكون معاك في طول داك المده ديال داك الرابور ديال الفان ديتود ديالك، سواء شهر سواء شهرين سواء 3 شهور. يعني داك المده كامله غادي يكون معاك لو ميتر دو ستاج ديالك. داك لو ميتر دو ستاج يمكن يكون سوبرفيزور، يمكن يكون ماناجر، يمكن يكون شيف داجون، على حسب لا سوسيتي و ستركتور ديالها كيفاش كتكون. ainsi que les personnes qui ont eux un rôle important durant votre stage. من بين هاد لي بيرسون شكون يقدر يكون؟ يقدر يكون الفورماتور ديالك، يقدر يكون واحد الديريكتور بيداغوجيك ديال ليتابليسمون ديالك، سواء لونيفرسيتي سواء لانستيتيو فين كتقرا. يعني كاع الناس اللي عاونوك في داك الرابور، يعني يقدر يكون غير لي زيكيب اللي خدامين مع داك السوسيتي عاونوك في الرابور، عاونوك في لي طاش، كتوجه لهم واحد كلمه الشكر. الناس اللي خدامين في داك ستركتور كتوجه لهم واحد كلمه الشكر. يعني الريميرسيومون واحد يعني نورمالمون هي في الحياه الواقعيه ديالنا هي واحد كلمه مزيانه، انك تشكر واحد الشخص، تعطي واحد التقدير على المعامله اللي تعامل معاك، او ميم طون كتعطي واحد النظره مزيانه للرابور ديالك. يعني ملي كتبدا بواحد الريميرسيومون فهي واحد الحاجه ايجابيه، واحد الحاجه مزيانه، ولكن راه لابد انك تشكر لو ميتر دو ستاج، الناس اللي عاونوك في الرابور ديالك، سواء ليكيب سواء الناس اللي قلبوا معاك على داك الرابور وما الى ذلك. هادي ليطاب الثالثه، يعني من بعد عندنا لا كوفرتور، لا باج دو كارت، اي لي ريميرسيومون. لا بارتي الرابعه عندنا لو سومير. هنا غادي نتكلموا على السومير. هنا بدينا كندخلوا في البدايه ديال الرابور ديالنا، يعني بدايه ديال لي زانفورماسيون، بدينا كنعطيو واحد الفكره على شنو عندنا هنايا. لو سومير ديالنا ما عندوش واحد لاطاي محدده، لانه على حسب الرابور تقدر يكون دو باج، يقدر يكون باج ونص ديالها دومي باج. يعني la taille ديالو dépend nombre de parties que vous avez. il n'y a pas de limite، يعني ما كاينش لا ليميت في السومير، لان كل واحد والرابور ديالو يقدر يكون نص صفحه، يقدر يكون رابور تبارك الله تري ريش، يعني يقدر يكون عامر. يعني انت وشنو درتي في الرابور ديالك. فكيقولوا لنا في هذا لو سومير هذا، لو سومير اي لا طابل دي ماتيير. نعرفو بطبيعه الحال، عطينا عليه واحد الفكره في الفيديو الاول، مي اليوم غنديطايو فيه. كيقولوا لنا لا طابل دي ماتيير de votre rapport de stage، يعني اللي كيكون فيه اللي كيكون فيه يعني المحاور ديال الرابور ديالك. يعني كتستعمل مثلا لي باج والمحور، يعني الفهرس. سي ان اليمون
incontournable de votre plan. Il doit présenter de manière claire et détaillée يعني الباج والمحور اللي غادي تصيفطني فيه le plan de votre rapport de stage. C'est bon. مثلا remerciement page numéro 3 كنكتب remerciement page numéro 3. C'est bon. sommaire ما إلى ذلك يعني partie الأولى introduction وأنا كنرقم. Il est primordial d'avoir des titres clairs ضروري يكون عندنا des titres clairs et une numérotation avant des pages précis ماشي 1715 وهي باج جوج لا numérotation précis أرقام يكونوا بساطين. Vous pouvez générer un sommaire automatique sous Word. طبعا الحال اللي يقدر يخدم الرابور ديالو يقدر يخدمو في وورد باوربوينت كل واحد شنو كيبغي يخدمو. كاين اللي كيخدم في ليبر اوفيس مي الوورد كيعطيك واحد الامتياز انك تصاوب واحد لو سومير اللي يكون بسيط اوتوماتيك كيريديجيه لك مثلا المحور كيرقمو لك اوتوماتيك كدير محور اخر كيرقمو لك في الباج اللي غدرتي فيها. كيسهل على اللي كيقرا الكترونيكمون يسهل عليه يقراه كيسهل انك تطبعو كيكون ساهل وكيسهل عليك انك انت تغيديجي داك الرابور ولا تغياليزي واحد السومير اللي يكون افيكتيف وكلير وسامبل وبريسي. يقولوا لنا aussi il faut souligner que bien souvent les correcteurs lisons avec attention votre table des manières afin de se faire une idée sur la qualité de votre travail. ضروري يكون تكون داير دي لين يعني سولون داك لي طاش اللي صاوبتي ولا داك المحاور اللي درتي باش كلشي يكون كوريكت وكلشي يكون كلير باش لا كاليتي ديال الطرافير ديالك تكون مزيانه. يعني السومير ديال الفهرس ديالنا دائما يكون سامبل يكون كلير يكون بريسي المحور وقدامه الرقم الا قديتي في الوورد ان داك الرقم كتكليكي عليه كيديك لداك الباج ديالك. سي بون. هادي لا بارتي الرابعه. نعقلوا بان من بعد لا ريميرسيومون كيجينا لو سومير ديال الرابور ديالنا. ندوزو لا بارتي 5 عندنا لانتروداكسيون دو رابور دو ستاج. هنا بدينا في لانتروداكسيون كنحاولوا ندخلو في الرابور ديالنا. غالبا لا طاي كتكون ما بين اون باج ا دو باج ماكسيموم. ما نحاولوا ما نكثروش وما نديروش ما قال لهم هذا لا ثاني يعني داكشي يبقى في لا موين. سي بون. يعني ما بين باج وما بين دو باج. هاد لانتروداكسيون كيقولوا لنا لانتروداكسيون كوم دون تو دوكيمون est un élément central. ما فيش ضروري لانتروداكسيون ديالك de votre plan de rapport de stage. Elle donne un cadre de votre travail. Vous devez aborder des thèmes précis. يعني كتعطي واحد ليدي على الترافاي ديالك كتعطي واحد ليدي يعني شبه جينيرال يعني واحد ليدي كتخلينا نعرفوا هذا الرابور كيفاش داير كيفاش غيبدا كيفاش غيكون. يعني واحد البدايه كتعطي واحد الانتروداكسيون واحد المقدمه للرابور ديالك غالبا تكون فيها صفحه. يمكن نستعنوا بهاد لي زانفورماسيون اللي عاطيني هنا كيف شنو خص يكون عندنا في هاد الانتروداكسيون اللي ما عرفش طبيعي الحال يكتب كومون فوز افي تروفي فوتر ستاج. كمثال يمكن لك تهضر كيفاش لقيتي ستاج. مثلا كنت كنقلب سور انترنت لقيت ستاج ودفعت له سور انترنت. pourquoi vous avez choisi cette entreprise du secteur. علاش مشيتي مثلا للكون ديستريبيسيون علاش مشيتي للسيكتور بانكير علاش مشيتي للسيكتور فلان فلاني ولا شنو عجبك فيه. سي بون. يمكن لك دير اون بريزونطاسيون جينيرال دو لونتربريز تهضر على السوسيتي اون جينيرال. يمكن لك يعني جينيرال ما تحددش. يمكن لك تمشي تهضر على البروجي ديالك بروفيسيونيل اللي معتمد من بعد. مثلا انا ستاجيت او طونك اجون كوميرسيال واحد السوسيتي ديال مثلا لا برودكسيون ديال مثلا ديال البوا. فانا مثلا باغي ندير واحد البروجي ديال واحد السوسيتي ديال البوا من بعد انا كنستافد باش من بعد ندير واحد السوسيتي في المستقبل القريب ان شاء الله. quel rapport direct entre ce stage et votre formation. يعني شنو الفورماسيون شنو العلاقه ما بين الفورماسيون اللي دوزتي مثلا اوطون تاكو تكنيسيان سبيسياليزي ان كوميرس اي اوطون كو داك البوست اللي انت فيه اولا جيستيون دونتربريز وداك البوست تكنيك اجون دو فونت وداك البوست وما الى ذلك. يعني quels sont les objectifs de ce stage. يعني هادو ماشي ضروري كاملين يكونوا يعني هادو دي زيكزامبل يمكن لك تقدر تجاوب عليهم انت في داك لانتروداكسيون. يعني باش ما تحصلش يعني تانسبيرا من هاد لي كيسيون باش انت تجاوب عليهم وتعرف ترياليزي واحد الباج. Et puis عندنا لي بريزونطاسيون دو فوتر بلان سي نيسيسير دو فوتر بروبليماتيك. بين قوسين يعني دائما نقول ماشي ضروري غادي يكون عندك المشاكل انت في الرابور ستاج ماشي ضروري تذكرهم. يعني الا كانوا وحبيتي انك تذكرهم باش كتبين واحد لا فالور يعني شنو داك لي بروبليم اللي عانيتي ولكن تكون حليتيهم ماشي ذاكرهم وما لقيتي لهمش الحل. لقيتي عانيتي من دي بروبليم ولقيتي لهم الحل كتذكرهم بطبيعه الحال كتزيد واحد لا فالور لداك لانتروداكسيون ولا الرابور اون جينيرال.
سي بون. يعني هنا درنا واحد لانتروداكسيون ديال الرابور دو ستاج. انا بغيت نكتب رابور، بغيت نكتب لانتروداكسيون، حصلت شنو غادي ندير؟ غنستعمل بهاد لي كيسيون، نهضر على كيفاش لقيت الرابور ديالي، جاتني صعيبه، نهضر اسيدي علاش عجبني هاد السوسيتي وعلاش عجبني هاد السيكتور، جاتني صعيبه نعطي واحد البريزونطاسيون غير جينيرال على السوسيتي، غير نبحث عليها ونعاود نديرها بالطريقه ديالي. سي بون. هادو دي زيدي نقدر نستعين بهم انا باش نقاد لانتروداكسيون ديالي. Après, ندوزو l'étape 700 عندنا لو ديفلوبمون اي لي بارتي دو رابور. هنا دخلنا في لو ديفلوبمون ولا العرض ديالنا. يعني هنا بدينا كندخلو في الرابور، يعني مزيان بدينا غنهضرو في لي ميسيون لي طاش ديالنا. كيفاش غادي تجي هاد لو ديفلوبمون؟ بريميرمون نهضرو على لا طاي ديالنا. il n'y a pas de taille minimale ou maximale, c'est en fonction de votre contenu. بطبيعة الحال ماشي دير لي صفحة وماشي دير لي 400 صفحة. هذا سي ان رابور دو ستاج، يعني تقدر توصل 50 60، تقدر دير 20 صفحه، تقدر دير 15 صفحه، انت والكونتوني ديالك. يعني ماشي عاوتاني مقال لا مدال، وماشي عاوتاني تبقى غير كوبي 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 كولي، لا. انا داكشي وانا اللي قديت عليه، انا داكشي ولي ميسيون ديالي، انا داكشي ولي طاش ديالي، داكشي واللي قاري. وكل ما درتي داكشي بيرسونيل، وكل ما الفورماتور سوا لقى ديفوت سوا لقى داكشي مزيان وكان ديالك، كون اكيد بانك غتدير بون وغتستافد وغينفعك داك الرابور في الحياه ديالك، سوا بروفيسيونيل سوا بيرسونيل. كون اكيد، كون متاكد. ف un plan de stage, un plan de rapport de stage très utilisé qui fonctionne bien est le suivant. il a كان واحد البلان الا بغيتي يكون efficace يمكن لك تستعان بهاد لي زيدين غادي نعطيك انا. بريميرمون تهضر لي على لو سيكتور داكتيفيتي دونتربريز، يمكن لك تهضر لي على لاناليز دو مارشي، الكونكيرون، شيفر كلي. بطبيعة الحال لي زانفورماسيون تقدر تجيبهم من السوبرفيزور ديالك، يعني الشخص اللي كيكون معاك، اولا تقدر تبحث عليهم في جوجل. مي اتونسيون تمشي تجيب لي زانفورماسيون غالطين، دائما سير مصادر محدده ومصادر اللي هما غيال ومضمونه. سي بون. يعني غادي نهضرو كما كنا على لو سيكتور داكتيفيتي. يمكن لي نهضر على لونتربريز، سوا ليستوار ديالها، لورغانيزاسيون ديالها، لورغانيغرام اوسي ديالها، بوكو با type de structure, et les atouts et les faiblesses. لي زاتو اي فيبليس ما تقدرش تهضر عليهم على سوسيتي كامله. نقول لك مثلا كتلقى دي سوسيتي انونيم، ما تقدرش تلقى دي فيبليس ديالها، ما لا داعي. يعني سوسيتي انونيم كبيره ناجحه، ما يعني كوم ديزيزون نقدر على ليستوريك، لورغانيزاسيون، تقدر على ستركتور، فيه الكفايه. يعني راه هادو راه تقدر يعطيوك واحد دو باج ولا 3 باج ويكونوا ديالك بحثتي عليهم، راه سوبر والله. فركزوا معايا لو سيكتور داكتيفيتي، لاناليز دو مارشي، لي كونكيرون اللي كتعني منهم سوسيتي اللي كانوا عندها كاع لي سوسيتي عندهم لي كونكيرون ديالهم، اي لي شيفر كلي. يعني تقدر تهضر على الانجازات اللي دارت، شنو حققت في السنه الماضيه وشنو كتحقق في السنه الحاليه اللي انت فيها وما الى ذلك. وتهضر على لو سوسيتي اون جينيرال، يعني ليستوار كيما قلنا، لورغانيزاسيون اكسيتيرا. هادي فيما يخص البارتي الاولى، يعني السيكتور داكتيفيتي دونتربريز. هنايا كنكونوا سالينا من سوسيتي، كنحاولوا نتعمقوا فينا حنا مول الرابور دابا. يعني غنهضروا دابا على لو ستاج. سي بون. كيفاش انا غادي نهضر على ستاج؟ اولا ستاج دائما رد البال بانك يكون عندك واحد لو تيم. سي بون. انت والبروف ديالك ولا الفورماتور كتفق كيعطيك واحد لو تيم، ولا انت كتقترح عليه كيقول مزيان عجبني هاد لو تيم خدم عليه، ولا هاد لو تيم هذا عرفتي راه طالع في السوق حاليا، هضر عليه يقدر يفيدك من بعد. سي بون. هادي الاولى. يقدر يكون عندك واحد لو تيم، مثلا انت في البنك يقدر يكون عندك واحد لو تيم ديال الكريدي. انت مثلا في واحد السوسيتي كتبغي كدير لا بروسبكسيون، عندك واحد لو تيم بروسبكسيون. انت شنو كدير؟ راك كتهضر على داك التيم من جوج النواحي، انك شنو كتبراتيكي وشنو استفدتي من داك الفورماسيون اللي عطاك داك الفورماتور. سي بون. من جوج النواحي، يعني شنو استفدتي، شنو كتاميليوري في الديفلوبي في الواقع. سي بون. نهضروا على لي ميسيون رياليزي. يعني انت عطاوك دي ميسيون في داك البوست ديالك طونك ستاجير، عطاوك تخدم مثلا على شي سيستيم، عطاوك مثلا تعرف مثلا في لا كونديستريبيسيون دير لو تيكيتاج، عطاوك مثلا تكونتاكتي لي كليون ديريكت، ترياليزي دي فاكتور، تقدر تكون تريبوندي على لي ريكلاماسيون، تريبوندي على لي كليون، دير لا بروسبكسيون بار تليفون، تخرج اسيدي كاع انت تايقين فيك عطاوك درنا لا بروسبكسيون ديال في دي ريجيون في المدينه ديالك. يعني كنهضروا على دي طاش ا رياليزي.
لي بلاص او سان دو لا ميسيون، يعني قلت لك مثلا تقدر تخرج دير لا بروسبكسيون مثلا في دي ريجيون هما عطاوك تهضر عليها. برينسيبال ديفيكولتي الا كانوا عندك دي زونجو، يعني دي ديفيكولتي خاصين بداك البوست اللي عانيتي منه، مثلا كنتي كتمشي ريجيون ترونسبور بزاف، عانيتي مثلا مشكل ديال اللغه ولا ماشي مشاكل يعني عانيتي منهم، تقدر تذكرهم. تحديات يعني ماشي المشاكل بهذا المعنى، يعني التحديات عانيتي منهم ولكن تحديتيهم ورياليزيتي. رد البال، ما عمرك ما تذكر السلبيات وانت ما قدرتيش تحطمهم، يعني ديما تذكر داك لي ديفيكولتي، داك لي زونجو وانت تحديتيهم، وصلتي رياليزيتي دي تاش، رياليزيتي دي ميسيون، حققتي دي زوبجيكتيف. مثلا بوكوا با تحقق لي ستاجير بطبيعه الحال كيحققوا لي زوبجيكتيف. بالنسبه لي سوسيتي علاش كيشدوهم الاغلبيه كيشدوهم؟ لانهم كيحققوا، يكونوا متعطشين للعمل. انت راه داخل داك السوسيتي تستاجي، تستافد، تاميليوري، ديفلوبي، مي راك كتشوف بعض الفرص للمستقبل ديالك ان شاء الله من بعد داك الدبلوم ولا داك ليسونس بروفيسيونيل، انك تشوف من بعد شنو دير. سي بون. هادي فيما يخص لي ميسيون ا رياليزي. هنا كندخلوا لي زوبجيكتيف اللي ذكرت لكم عاد دابا، لي زوبجيكتيف البيلون. يقدر يكون عندك دي زوبجيكتيف ديال السوسيتي، دي زوبجيكتيف بيرسونيل، دي زوبجيكتيف دي ريزولتا، دي بيلون. نهضروا عليهم لي زوبجيكتيف ديال السوسيتي. انت مشيتي درتي لا بروسبكسيون، جبتي لهم دي بروسبي، ودي بروسبي راه عاطينها للناس كاع اللي خدامين، وانت غير ستاجير جبتيهم. سوبر، هذه كتنوطه. هذاك الميتر دو ستاج غادي يقولها الفورماتور ديالك. شنو سميتو، غتنوطيها في الرابور ديالك. شي حاجه اللي تفتخر بها، لان غادي تنفعك مع داك السوسيتي، وغادي تنفعك في لا في بروفيسيونيل ديالك. هادي اوبجيكتيف كونسير لونتربريز. يقدر يكون عندك دي زوبجيكتيف بيرسونيل، كنتي مثلا قريتي لي فاكتور، comment réaliser des factures, قريتي لي تيب دو فاكتور دوا، قريتي لي شيك، قريتي لي تيب دو بايمون. وفاش مشيتي لداك السوسيتي ميتريزيتيهم مزيان، قديتي دي فاكتور، رياليزيتي دي فاكتور، يعني قديتي دي شيك، درتي لا كوريكسيون ديال دي طاش ديال دي بروجي عطاوك. هادو سون دي زوبجيكتيف بيرسونيل اللي رياليزيتيهم، اللي حققتيهم. هاد لي زوبجيكتيف سوا بيرسونيل سوا ديال لا سوسيتي راه كيديو دي ريزولتا. هادوك لي ريزولتا كتذكرهم اسيدي، راه مزيان لك انت اون طونك ستاجير. راه هادشي كامل يعني ماشي ضروري انك تمشي تجيب دي ريزولتا ديال ناس اخرين، دي رابور اخرين. انت كتشوف انت خدمتي، قلت لك مثلا درتي بروسبكسيون، جبتي ولو بروسبي سيدي، انت غير ستاجير ما مطلوبش تجيب بروسبي، جبتي بروسبي راه سوبر. سك تذكر، غتحاول تقاتل معاه تخرجها في شي باراغراف حصلتي. شوف الماناجر ديالك كيعاونك، ما الماناجر ما كانش مسالي، شوف شي ايكيبي معاك، شوف شيف داجونس ما كانش حتى واحد فيهم. شوف مهم داك داك حاول تخرج لي شي جمله، شي باراغراف، حاول تكتب. يعني كل ما كتبتي، كل ما خرجتي داكشي اللي حققتي، كل ما كان سوبر ومزيان وفي صالحك انت. بيلون. بيلون قريناه في لا كونطابيلتي جينيرال في لي باز ديالها، كنعرفوا البيلون ديالنا. الا حققتي دي بيلون يعني زدتي دي فالور اجوتي داك السوسيتي، تكرههم بوكوا با. سي بون. جوج الحوايج مهمين في الديفلوبمون ديال هاد الرابور ديالك ديال ستاج: secteur d'activité de l'entreprise et le stage ديالك، les missions, les tâches, etc. كيقولوا لنا ce plan de rapport de stage n'est pas le seul. باش بين قوسين باش نكونوا واضحين، هاد لي زيتاب اللي كنعطيك انا ماشي هما اللي كاينين بوحدهم، مي هادو شي حاجه اللي خصهم يكونوا، شي حاجه اللي سامبل الا تبعتيها تقدر تغيريزي واحد الرابور اللي مزيان. يعني راه مي الي اسي جينيرال بوغ سابليكي ا تو لي رابور، يعني راه كيتابليكا لجميع لي رابور. يمكن لك تزيد، يمكن لك، المهم غير هادو دي زيدي بوغ لانسبيراسيون. هاد البلان هذا اللي كنعطيك انا. سي بون. دابا دوزو لا سيتيام بارتي اللي هي لا كونكلوزيون دو فوتر رابور دو ستاج. هنا سيدي من بعد ما تكلمنا على في العرض في لو ديفلوبمون، هضرنا على الستاج ديالنا، هضرنا على لي ميسيون ما الى ذلك. دابا لا كونكلوزيون غنحاولوا نغلقوا داك الرابور بواحد لا مانيير اللي متميزه. سي بون. لا كونكلوزيون اون باج، ما تعداهاش. اون باج بصافي، ما تفورسيش على راسك. سي بون. يقولوا لنا بان لا كونكلوزيون de votre rapport de stage doit synthétiser ce qui a été dit. ماشي بحال شي وحدين بعض المرات كيقادو الرابور كيمشيو كيديرو كيطابيو في الكونكلوزيون رابور دو ستاج، كيجيبو كوبي كولي كيبدلو السميه وشي حاجه. هو واحد في كونكلوزيون كيسكر شي واحد في فرنسا في باري، وانت خدام في الرباط ولا في شي مدينه، مهم ما عنده حتى علاقه بداك المهم.
ايفيتي كوبي كولي. حاول دير شي حاجه ديال كونكليزيون، داكشي اللي خدمتي في الرابور ديالك كتحاول تغيزومي كتلخصو بكل بساطه في واحد نص باج ولا باج ماكسيموم afin de rappeler au lecteur ce qui a été fait durant le stage. يعني كتعاود لهم اون بريف داكشي اللي درتي في داك الرابور ديالك في داك السطاج ديالك ديك لي ميسيون، كتحاول تكرهم واحد الفكره. يعني اللي حصل باش يكتب دي باراغراف يدير جمله اي دي تيري، سي بون كتسهل عليك انك تكتب بواحد لافاسون هي بسيطه. يعني كونكليزيون ديالنا كما قلنا كنسيتيزيو داكشي اللي درنا. يقولوا لنا aussi il sert aussi à prolonger la réflexion est indispensable dans un bon plan de stage, un bon plan de rapport de stage. Vous pouvez alors parler de l'apport de ce stage dans votre formation ainsi que l'avenir à l'entreprise. avec الحال فاش غادي توقف انت قدام داك الفورماتور ديالك وقدام لي ستاجير غادي تهضر على الرابور دو ستاج، راك كتعطي فرصه ليهم انهم يستافدوا، كتعطي فرصه لهم انهم يحكموا بان واحد ان بون رابور دو ستاج وانك متمكن منه. اي اوسي كتعطي واحد الفرصه للسوسيتي باش انها تشوف معاك شي بوست في القادم، اولا داك الناس اللي خدامين معاك يغوكومونديوك لي سوسيتي اخرين في المستقبل القريب ان شاء الله. سي بون. Dans le plan d'un rapport de stage, la conclusion est une partie très importante. Ne la négligez pas. Très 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 importante. بحال présentation بحال la conclusion ما كتحيدش ما كتإليميناش، ضروريه و امبورطون بالنسبه ليك، بالنسبه ليك بصفه نهائيه زعما. يعني كتفيدك، غادي تعرف الناس شنو وصلتي لداك الرابور، شنو وصلتي، شنو حققتي في داك السطاج، وكتعطي فرصه ليك انت نيت لشي بوست ان شاء الله في المستقبل القريب، ويا ربي يسهل ان شاء الله للجميع. سي بون. هادي لا كونكليزيون. ندوزو لي دو زيتاب اللي بقاونا، لي دو بارتي. عندنا لا بيبليوغرافي. لا بيبليوغرافي نادرا ما كتكون ماشي ضروريه، ماشي اوبليجي، مي الا كانت ها كيفاش تتعامل معها. يقولوا لنا avant les annexes vous pouvez ajouter une bibliographie afin de citer les ouvrages qui vous ont aidé à faire votre rapport. انت كنتي كتكتب الرابور ديالك في العرض، ذكرتي شي شخص مثلا كان ناجح في شي حاجه، غادي تذكرو بطبيعه الحال في البيبليوغرافي ديالك. غتجي مثلا الشخص مثلا كان شي رئيس دوله في القرن الفلانيه، غتذكرو وتذكر شكون هو وتذكر السنه فاش يعني فاش يعني السنه ديال داك السيد مثلا فاش حكم مثلا، ولا فاش كان معروف، ولا فاش كان مشهور. ضروري تذكر لا بيبليوغرافي، يعني الناس اللي ذكرتي شكون هما. مثلا واحد الكاتب فلان فلاني، واحد الممثل فلان فلاني، واحد السيد كان رئيس شركه، واحد السيد كان رئيس دوله. كتذكروا في البيبليوغرافي غالبا ونادرا ما كيكون، يعني ماشي ضروريه، ولكن الا كانت كيفاش كتعامل يعني كتذكروا بكل بساطه في واحد الباج ماكسيمو، او تقدر تعدى باج على حسب انت بشحال ذاكر. يعني هذه بحال السومير، مي ماشي اوبليجي. سي بون. ماشي اوبليجي، يعني الا ما ذكرتيش الناس، اما الا ذكرتيهم ضروري دير واحد لا بيوغرافي. سي بون. اخر ايطاب كتكون عندنا في الرابور من بعد لا كونكليزيون بعد لا بيبليوغرافي سي لي زانيكس. ما عندهاش واحد لا طاي ماكسيمال بحال لا بيبليوغرافي اون فونكسيون دو فوتر كونتوني، على حسب الكونتوني ديالك، يعني على حسب داك الكونتوني وشنو درتي انت. يعني على حسب الا ذكرتي شي سيتاسيون، يعني شي قوله، ذكرتي شي يعني شي جمله مشي تقرير، شي جمله مشي مجله، كتذكر المصدر بكل بساطه. نقراو مع بعضياتنا مع هذيك. Les annexes sont presque indispensables dans un bon plan de stage. Vous pouvez y mettre les tableaux, organigrammes et rapports fournis par l'entreprise. Vous pouvez également y mettre des articles بطبيعة الحال قلت لكم إلا جبتي شي articles مشي بلاصة كتذكر المصدر ديالو qui pourront éclairer des points ou des concepts abordés dans le cœur du rapport de stage. بطبيعة الحال راه الا ذكرتي لوغانيغرام، جبتي بطبيعة الحال جبتي شي طابلو، جبتي شي ارتيكل، جبتي شي فوط، كتذكر المصدر ديالها لانكس ديالها، باش كتخلي الامور اوفيسيال وكتخليها واضحه وكتخليها بسيطه. القارئ مثلا عجبو داك الارتيكل كيعرف منين يمشي يجي يقرا، وكيبين بانك بحثتي ماشي جبتيه غير كوبيتيه من شي بلاصه وجبتيه بواحد الطريقه اللي هي ماشي بروفيسيونيل. سي بون. كانت هذا لو بلان ديال الرابور ديالنا. ذكرنا في الفيديو السابق
لا كوفرتور علاقته، كيفاش خصها تكون اتيرون، كيفاش خصها تكون عندها علاقه بالبوست وما الى ذلك. ذكرنا لا باج دو كارت، ذكرنا بطبيعه الحال داك الباج اللي كتجي من بعد الكوفرتور كيفاش خصها تكون ولا طاي ديالها وشنو يكون فيها. قلنا لي لوغو ديال السوسيتي، لوغو ديال الانستيتيو ولا ليطابليسمون، قلنا لي نون، البرينون، لا دات ديال لابور دو ستاج، الديبي على لا فين. من بعد ذكرنا لا ريميرسيومون، لانتروديكسيون، شفنا شكون كنشكرو في هاد الاخر وكيفاش كندير لانتروديكسيون. ولا حصلنا ديما كنقولو الا حصلت باش نكتب ندير الجمل دو بوين اي دي تيري. من بعد لو ديفلوبمون غنهضروا على لو سيكتور، غادي نهضروا على لو ستاج، لي ميسيون، لي طاش اكسيتيرا. سي بون. من بعد ما كنديروا لو ديفلوبمون، بعد ما كنهضروا في العرض ديالنا، كان ديك الساعه كيبقاو لنا دي زيتاب اللي هما بساطين. نقدروا كندوزو ان كونكلوزيون، كندوزو لواحد لا بيبليوغرافي، اي بوي كندوزو لي زانيكس ديالنا الا كانوا عندنا. يعني ما نذكروا دي زانيكس. كان هذا هو كومون رياليزي ولا كومون ريديجي ان رابور دو ستاج. يمكن كنتمنى بكل قلبي انني نكون وضحت لكم وقربتكم من كيفاش ترياليزي واحد الرابور دو ستاج، كيفاش ترياليزي واحد الرابور دو ستاج. كنتمنى من لي ستاجير لي زيتيديون انهم ما ايفيتيو كوبي كولي، انه ما غيفيدك بوالو وما غيفيد داك اللي غيصحو بوالو، ما غيفيد السيد اللي تعذب معاك داك المده د الرابور بوالو. حاول دير شي مجهود ديالك. انا غادي نخلي لكم دي رابور ستاج كانوا افيكاس من لي ستاجير انكم تانسبيرو منهم. غادي نحط لكم واحد جوج ولا ثلاثه كونسيرن السيكتور بونكير، سيكتور داغرو اليمونتير باغ اكزومبل. غادي نشوف دي رابور اللي هما افيكاس نحطهم لكم في الديسكريبسيون. جو فو ريميرسي pour votre attention. نتمنى بون شونس للجميع. غادي نتلاقاو في فيديوهات قادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.